تحط لنفسك هدف ان شاء الله تبقى دكتور، تكتب انا ان شاء الله دكتور، انا ان شاء الله دكتور. 99% 99% هجيبها، انا هجيب 99%. اللي بيجيبها مش احسن مني، واللي ذاكر وتعب ربنا مش بيضيعه، فما تقلقش هتجيبها. ولا بد تفتكر الهدف اللي انت اصلا موجود في المرحله دي عشانه. انا موجود في المعمل دلوقتي ليه؟ انا عاوز ابقى ايه؟ انا طموحي من زمان ابقى ايه؟ اهلي طموحهم فيا ايه؟ كل ما تحط الحاجات دي قدامك وكل ما تفتكر الحاجات دي هتخليها دايما كده صوب عينيك، هتصبر نفسك وهتهون عليك. هو يا عم يدخل حصه محلول عادي، اللي عنده حلم بيجي وراه بس هتخش ما تخرجش تدفع على السناتر او هتعيش بالتجربه دي تاني؟ وليه؟ ليه بتفكر ده؟ اصل انا ما لحقتش. طب ما انت تلحق، هو الامتحان بكره. قال صلى الله عليه وسلم لو في يد احدكم فسيله والقيامه قامت ومعاك زرعه. قلمي القلمه بتاعتي احمر اخضر والازرق، عاوزك تبقى برنس في المذاكره، مفيش حد برنس في مذاكرته خالص، وهكذا. ليه انت بطيء؟ ليه بطيء؟ ليه كسول؟ انتوا ليه كسلانين؟ لازم يكون في هارد وورك، لازم يكون في عمل شاق، لازم تتعب. ده قصه النجاح احباط، يعني ده العادي ان احنا يكون عندنا احباط، ايوه يعني ده الطبيعي، واي حد نجح احبط، ايوه الطبيعي جدا ان احنا ممكن نمل ساعات، نحبط ساعات، نيأس ساعات، بس مش مهم. المهم ان احنا نقوم ونكمل، المهم ان احنا نزق، المهم ان احنا نبش في نفسنا ونبش في حياتنا عشان نوصل اللي احنا عايزينه. قلت قبل كده اي حد نجح في اي مكان وقع كتير، المهم انك ما تحاولش لما تقع، المهم انك تقوم وتكمل. في الاخر عايز حاجه عاليه تدفع الثمن، فساعات في سبيل النجاح انك تضحي. اول حاجه يتفق عليها كل الناجحين البذل. بذل. عايز تنجح ما ينفعش تفكر في الراحه. ابن القيم يقول اجمع العقلاء، ما قالش اجمع المسلمين، اجمع العقلاء ان الراحه لا تدرك بالراحه. انا بتكلم طالما انت قررت ان انت تكون في نجاح غير عادي، لازم تكون انسان بتبذل بذل غير عادي. اعمل مجهود والا يستحيل توصل.